عندنا une équipe jeune، الموسم راح يكون صعيب بزاف بزاف، باش ما نكذبش عليك، نلعبوا ال maintien راح يكون صعيب صعيب بزاف. واش نقول، faut oublier هذا الماتش، ان شاء الله نخموا الماتش اللي جايين، ونعطيهم الصحة ال public اللي عاونا اليوم malgré que خيبناه. هذه هي premier match، هذه هي، كنا حابين moins نبداو premier match في stade نا ب une victoire. malheureusement الحظ ما كانش من جهتنا، وحظ موفق الترجي مستغانم في الباقي المشوار ان شاء الله. يعطيك الصحه. صح.